عسب كنرئيكم هنا أرسنا إذا تحوف عسب كنرئيكم هنا زبل كوينو قلا تحتوت سبب سلطان تأتتا إيتوبيا نقلا أبالات مريحنات برقيد نحمدو جنفر إيتوبيا زهبو متنقغتايو كندقون كنيو خا ناب إيرترا ناب تتسألا إخم زخونة جاوكوان سرعات أحليفنا كنهبكم هنا مالتيو أبزا عمت انسس عن ملاليا زخونة كأرنا أفريقيا بفلايكا إيرتران إيتوبيان كجبر زي كالكفو نقرالو كبهلايكالن كاب إيتوبيا بزي حقاوي مرقاقاتي مسارحي سرعات قدافيهم زبل سم تلاتيفهم نابتي كابو هاديمهم زمتسو كان سرعات بوغن عسب بجاملاك سددو ببزوريا رينا لنا بوغن إيرتراون بتمساسالي ببجزيهم بس قداد بمغنيات تقراواي من النتوم دراي كاب سلستك ساب شدش عمت تأثيرهم ناب تقراي استسوغوغو تعزيبنا لنا قال كابزوم استسوغوغو تقراوت بغفيل إيرتراويان ولدي زلوهم أب إيرترا توليدهم زعبيو العلي عسر عمتاتون هاقراوي أقلقلوت أب إيرترا زقلقليوم أتدرجة جكانة درتي بلون بحريات شعبية فلط بمخانو جن كابوهم زي تتبعي كونن أتي زيسا كفسي إذا بحرزي أبدن بفتحي كينز أبارغيو بز مغنيات كان نابزوم عسب كنرئيكم مناس تبهلو أحوات قداي ملس نبل نمنتايوم أبالات زادتا إيتوبيا نزيفة خرازي زفكرو نزوم تقالستي إيرتراويان كامزيل كام مفر رحكة انتايوم زرابحلو بزو حدتات زل عليو ملسي الناس كان من الناتزوم مفر راح زبتحهم كابو حليفون نما أسرتي استدارقو إيرتراويان من إسيات نرام إذن من إسيات زياتهم حقاويان سدتنياتات كوينهم عب إيتوبيا نويح عمتات كغمت أسوس أنحو صريحهم زآتون صدرابيتهم زآليون بقربابتهم سكونات نمنقسي إيتوبيا منم تقاومو زيبلهم اقودا أنصارتين إيتوبيا نمبتتان ليتن قطرن تجيو سرح زلو سرعة تقدف زقالوسو مخانم سناتور هايلس تبهال إيرتراوي مهور يمسكر أبايوم كساب كندزي مسجون يخون مبر أزمن أسيات زياتهم جن بزي حقو فردين العلي عسرا معالتاتا بيت مأسرتي تداوين مالو بمسارة قوام إيتوبيان أهقراوي حقن أزم سبات أبي وشدي 48 ساعات كفتحو وينافر ديك قربو كبتحو يقباو نيرو أمو سلم تايدا كساب حجي تأثيرو مالو إذا حطوزي استفلالير إيتوتاتي وهبويو أتيك أندن دارقا بزبز حسابون زأمنالون بجزاء مغالستهم نبر أبالات جنبار برقيد نحمدو تتوق إمام بيتس نحاليس تأسرو مخانميو أبالات تابز قداي إيدوم محواسهم كا وي جنزب تخفيلهم وي ببوليتيكاوي ربحا ويون بغلتي يكوني خل أتوم تحتوت أبالات تا إيتوبيا نزي صراحة زي كسرحو جنزب تخفيلهم مهلهم رئيتهم زهبو نتخنتات كربات زلهم سواتالو أتي زغفل جنزب كابي كم سترخبز فلت وكانت زيلة أتي نبسو جنباريلو سيما وجن برقيد نحمدو كابت بانك حسابنا عبالات برقيد نحمدو جنفر إيتوبيا بزي فقارز وصدو لعلي حموشتا مئتي شيح بركام زلو سناتور هايلة دايش نيرو أتخال أي مغنيات كا بوليتيكاوي ربحا منقص إيتوبيا كخوني خيليو أبز أوان دم بفتحي إيرتراويانن ببلتق الناز من راح زلونا إيتوبيا منقستن عبال علي سرعة قدف حبراوي علامة اللوم هقدف نايكلت يوم حبراوت ألايو أنتو خنا منقستي إيتوبيا عبال علي تسلقي سرعة قدف وان النت أفدق بحري زبل نلقلاو النت إيرترا أب واقع داقا زأتو كلا أجندا سلزوسخ نتقال سدن بفتحي مغاقيلون تنحنا اللون أبز قداي مريحنات برقيد نحمدو جنفر إيتوبيا نتصور مرقاتي مالت أبي حطو لولاونات مس مرقاتي إيتوبيا زي سانا مرقاتي كحز كلو أتي بجنبار زفلت وجنجن قداي لولاونات نهقد فنبر نعنا أي ملكاتني زبل زي نتصور مرقاتي حيز أنيحو سلازي منقستي إيتوبيا أبتي أبي مونغو تقالستي استفترة فللي نايزي جنبار دقافو خوينو كركب نبور نقريو أزوم حجي تأثيرهم زلو سابات قدم مسارهم نتجنبار دقفو ويكا بإيتوبيا نايك آلسي متاي يبلكو من زبل تغطي كاب أبالات تا إيتوبيا بتحوهم من بارخا نايزي مقوت مرتعك خون يخيليو إذا جنبار مسمرقاتي منقص إيتوبيا انت زي سمامعون انت زي قرارب عب منقوقل التمعرز بتحوو تغالستي إيرترا وغن جنبار كوينو أي مترخبان زبل قمت هبيو ناي إيتوبيا ربحا كخون زخيل أزي لعيلو استطقص خوينو أتيقن باركا نمنتايو مس أحواتو حابيرو زيك علس ويون كي تتناقفة باب منقدو زيك علس بالحطو كل عالق الدنيو
መሰረታዊ መበገሲ ዕላማ ሙቓም ብርጌድ ንሓመዱ ነቲ ኣብ ኤርትራ ዘሎ ውልቀ መላኺ ስርዓት ኣሊኻ ብቕዋም እትመሓደር ዲሞክራሲያዊትን መሰል ሰብ እትሕሉን ኤርትራ ምህናፅ እዩ እሞኸዳ ገና ኣብ ስደት ከለኻ ክሳብ ናብ ምእሳር ዝበፅሕ መሰል ሰብ ዝግህስ ዘይዲሞክራሲያዊ ኣገባብ ምጥቃም ዳ ምስ ምንታይ ክቑፀር እዩ እዞም ተኣሲሮም ዘለዉ ወገናት ምስቲ ግንባር ናይ ኣረኣያ ፍልልይ ጥራይ ዘለዎም ክልቲኦም ኣንጻር ስርዓት ግደፍ ዝቃለሱ ምዃኖም ከዓ ኣብ ዝዓበየ ወገኖም ክሰማምዑን ክፀዋወሩን እዩ ዝግባእ እንተኾነ ኣብ ኣገባብ ኣብ መሰራርታ ግንባር ናይ ኣተሓሳስባ ፍልልይ ስለ ዘርኣዩ ጥራይ ኣብ ልዕሊኦም ምፍርራሕ ምፅላም ስም ካብኡ ሓሊፍካ እውን ማእሰርቲ ክበፅሖም ተዓዚብና ኣለና እዚ ከዓ ነቲ ኣብ ሰውራ ኤርትራ ዝነበረ ሰውራ ልዕሊ ሓደ ውድብ ኣይፀውሩን እዩ ብዝብል ኣተሓሳስባ ህይወት ኣሽሓት ተቓለስቲ ዝወሰደት ተግባር የዘኻኽረካ እዚ ሕጂ ኣብ ኢትዮጵያ ንሪኦ ዘለና ምዕባለ ከዓ ኣዲስ ኣበባ ብዘይካ ሓደ ሓይሊ ካልእ ኣይነብራን ዘስምዕ ኣካይዳ እዩ እዚ መጀመርያ ዝርኤካ ነገር እንተሎ ከዓ ድሕሪ ዝኩሉ ዘመንን ናይ ስደት ናብራን እቲ ሰብ ገና ናይ ምፅውዋር ዓቕሙ ድኹም ምህላው እዩ ንፍልልይ ብሓይሊ ክፈትሕ ዘይፍትን ሰብ ተፃዋርነት ዝጎደሎ ሰብ እዩ ተፃዋርነት ከዓ ሓደ ቀንዲ ባእታ ናይ ዲሞክራሲያዊ ህይወት እዩ ተፃዋርነትን ግዝኣተ ሕግን ከየማዕበልካ ዋላ ስርዓት ገልቢጥካ መንግስትን ተቆምካ ጥዑይ ምሕደራ ክትመስርት ግን ዝከኣል ኣይኮነን ብተወሳኺ ኣብዛ ነዚ ቃልሲ ዝገጠመቶ ናይ መጀመርያን ንእሽቶን ብድሆ ጉዳይ ብዝርርብን መርዳእን ክፈትሕ ዘይከኣለ ምንቅስቓስ ኣብቶም ክስዕቡ ዝኽእሉ ዝኸበዱ ብድሆታት ገና ዘይተዳለወ ክበሃል ይከኣል ቃልሲ ማለት ነቲ ክትመርሖ ደሊኻ ዘለኻ መንግስቲ ብብቕዓት ንምምራሕ ዘድሊ ጠባይን ተመክሮን ትቐስመሉ መንገዲ እዩ ስለዚ ከም መሰልጠኒ መንገዲ እምበር ከም መጣፍእ ባይታ ጌርካ ክትወስዶ ኣይግባእን ብዝኾነ ብዙሕ ሰብ ኣብ ኢትዮጵያ ይኹን ካልኦት ሃገራት ኮይኑ በቢ ዘለዎ ክእለት ገንዘብ ርክብ ወይ ዕድል ተጠቂሙ ንምፍትሖም ስድራ ቤቶም ንምእላይን ጠበቃታት ብምቑፃር ሕጋዊ ኣገልግሎትን ይቃለስ ኣሎ ኣብ ዝቐረባ ግዜ እውን ንጉዳዮም እትከታተል ሓንቲ ሓይሊ ዕማም ቆይማ ፀቕጢ ኣብ ምፍጣርን ምሕጋዝን ትርከባላ ነዞም ኣሕዋትና መዋፅኦ ይፍጠረሎም እናበልና ኩሉ ሕልና ዘለዎ ኤርትራዊ ካብ ማእሰርቲ ንምውፅኦምን ነቲ ቃልሲ ኣብ ምቕናዕን ክረባረብ ይግባእ ንብል እዚ ሎሚ ንገብሮ ነገር ነቲ ኣብ መጻኢ ዘሎ ወለዶ ዘንብቦ ታሪክ ዘርኢ ምዃኑ ብምስትውዓልካ ነፍሲ ወከፍና ኣብቲ ንገብሮ ተግባር ክንጥንቀቕ ንላቦ